طبيعة في الكابون تهز العقل، الخضار والجبال والبحر حاجة من وراء الخيال. وأقرب بلاصة من العاصمة هي قربص، دقايق وتلقى روحك وحدك. رياض، عصافر، بحر، عيون سخونة، حوت. وتحب تزيد تستمتع، تكمل تعدي الليلة في واحدة من الغابات ولا على الشط كيما مرسى الأمراء ولا واد عبيد، وين تلقى البحر الكل وليك وحدك. مش بعيد على قربص نلقاو الهوارية، وين تنجموا تكلموا عصام وتعملوا معاه برشا رياضات ايكولوجية كيما الكاياك والبادل والفيتيتي، ولا تعملوا هايك وتراقبوا الطيور. ننصحكم تاخذوا وقتكم وتدوروا فيها مليح وتردوا بالكم عليها، خليوها نظيفة ومزيانة كيما لقيتوها. في طريقكم الهوارية لقليبية تلقاو الموقع الأثري كركوان اللي يستحق منكم زيارة. واحدة من عادات أولاد قليبية يهبطوا الصباح على الفجر للبرد، يعرضوا البحارة جايبين الخير في ايديهم، الجو حافل والناس الكل شيخين. يشريوا من عندهم مكتب من حوت وفرويد مار فرشك من بحره ويشويهم على بلاصتهم، حاجة تعمل الكيف. وأحسن حاجة نكملوا بيها الويكاند عشوية مع عم وحيد في برج الصالحي، نهبطوا للبحر بالفلوكة ونتفقدوا شباك على الطريقة التقليدية متاع الجدود. هذا شوية من برشا مغامرات نجموا تعيشوهم في الوطن القبلي. عم وحيد وعصام والبحارة مستنينكم تزوروهم وتتقاسموا الفرحة معاهم.